الواحد لما يفقد أم بتحس إنه خلص فيش له طعم للحياة يعني. بتصحيك، بترحب فيك لما ترجع على المدرسة، بتوديك على المدرسة، بتهتم فيك، إذا صارت مشكلة في المدرسة بتروح معك، أي شي بينقص عليك بتلاقيك قدامك أمامك يعني. فيش إشي بينقص. بس الحين فيش إشي بعوض يعني. نعم. وبعدين درست في بعدين الإمارات أو في درست بالإمارات المدرسة. أن الناس هذول مظلومين، وأن الشعب الفلسطيني تونس حسين على الخط الفلسطينيين واحنا ما فيش مشاكل. نعم. يعني وقال هون أن الأسرة الصوفية إن كيف هذول 5 يتيمة 6 كانوا بدهم يصيروا يتيمين من الأب والأم، وأنا كبير يعني أنا بخاف عليهم يطلعوا، بخاف عليهم يروحوا، بخاف عليهم من الجيش، بخاف عليهم أنه بده يطعمهم، أنه بده يسقيهم، كيف بدهم يعيشوا. فمخسري فيها مش إني أنا خسرت مستقبل شباب، مستقبل بنات، مستقبل صبايا.